شباب شوف نقول لك واحد القضيه، بزاف ديال الناس كيقول لك انني ما ندخلش في جوج ديال les domaines، لحقاش الا دخلت في جوج ديال les domaines غنكون غير كنخربق، غنكون غير كنطبز، نبقى غير في domaine واحد. شباب، بغيتي تبقى في domaine واحد متفق معاك، بغيتي دير جوج ديال les domaines حتى هو متفق معاك. علاش الشباب؟ ماشي عيب الشباب نكون كنفهم في جوج ديال les domaines. العيب الشباب هو انني نكون كنتقابح في شي حاجة انا ما عارفاش. بزاف الشباب ديال الناس دايرين بحال هكا، بزاف ديال الناس كيكونوا ما عارفش في شي domaine وكيتلاح ليه وكيقول لا هادي، كيبقى يجاحدك. بزاف ديال الناس malheureusement كيكون ما فهم حتى شي حاجة في ال domaine وكيبقى يتقابح معاك انت اللي فاهم في ال domaine. شوف الشباب، نقول لك واحد القضيه، ماشي عيب الشباب انك تكون فاهم جوج ديال les domaines، ماشي عيب الشباب تكون انك كديتاي جوج ديال les domaines. شباب، راه l'essentiel هو انك تكون انت هذوك les domaines كتبغيهم وضابطهم ديال بصح، ماشي غير كتجبه فيهم، ماشي غير داخل فيهم غير هكاك وصافي. donc الشباب، الله يجازيكم بخير، كنتي كتفهم شي domaine خليك في داك ال domaine، بغيتي تمشي لشي domaine واحد اخر متفق معاك مزيان، ولكن يا شباب ما تبقاش تجبه في شي حاجة انت اصلا ما كتعرفش.